وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا الله بين أيديهم وما خلفهم لعلهم يرحمون. وما تأتيهم من آيات ربهم إلا زادوا منطقين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقهم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنفقوا من لم يشاء الله أكبر إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد خاطرين ما ينظرون إلا صيحة واحدة فلا تقتلوا ما ينظرون إلا صيحة واحدة ولا تقتلوا ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لا ينظرون إلا صيحة واحدة فإذا قاتل. لا ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. لا ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من قاتلنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق. لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم شجرتها نحن المنشرون. نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه له كريم في كتاب مكنون لا يعلمه إلا الأبرار. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث يفتن مدينون فتجعلون رزقهم تمتعون فلولا إذا بلغت الحلقوم. صدق الله العظيم.